مساكم. ألم الظهر اللي بيصيب الحوامل وخاصة بالفترة الأخيرة من الحمل. الشيوع ألم الظهر كلياتنا بنعرف إنه نسبة شيوع عالية. يا ترى شو هي الأسباب اللي بتؤدي إلى ألم الظهر عند الحوامل؟ وشو هي العوامل اللي بتساعد على تخفيف ألم الظهر عند الحوامل؟ خلينا نحكي معكم الدكتورة باسمة جبر، استشارية النساء والولادة، وخلينا نبلش. الحقيقة كلياتنا بنعرف إنه نسبة شيوع ألم الظهر عند الحوامل تبلغ 50%، يعني تقريبا إذا بدنا نحكي بالأرقام 5 ل6 من 10 حوامل بيعانوا من ألم الظهر أثناء الحمل. الحقيقة هذا الألم بيختلف بالشدة، ممكن إنه يكون بسيط وممكن يكون متوسط، ممكن إنه يكون شديد كتير. والأسباب الفيزيولوجية اللي بتسبب ألم الظهر عند الحوامل هي التبدلات الهرمونية، الهرمونات اللي بتنفرز اللي منها البروجسترون والريلاكسين اللي بيرخي الأربطة الموجودة اللي بتربط الحوض مع العمود الفقري. ارتخاء الأربطة هي يؤدي إلى ألم الظهر، بالإضافة إلى بعض التغيرات الفيزيولوجية مثل زيادة وزن الحامل، مثل تغير مركز الجاذبية عند الحامل، لأنه بصير في البطن بيكون للأمام، فبصير تغير بمركز الجاذبية وبصير في تقوس في العمود الفقري. طيب، هل كل آلام الظهر عند الحامل هي فيزيولوجية؟ الحقيقة هذا الشيء بيعتمد على شدة الألم، لأنه إذا كان الألم شديد ومستمر لفترات طويلة فنحن بننصح بمراجعة الأطباء، وممكن في بعض الحالات يكون هالألم مترافق بشوية تشنجات، يعني ممكن أنه يكون منذر بحدوث الولادة المبكرة. وفي بعض الآلام الظهرية بيكون سببها وجود بعض أعراض التهاب المجاري البولية اللي بتسبب مشاكل كتير كبيرة، وممكن أنه ينجم عنا ولادة مبكرة أو انبثاق مبكر لجيب المياه، وممكن إذا أهملت ولم تعالج بالوقت المناسب وبالطريقة المناسبة أنه يحدث عنا متلازمة العسرة التنفسية عند الكبار. طيب، شو هي الإجراءات اللي بتخلينا نخفف من حدوث الألم الظهري؟ أنا كل الحوامل بنصحهم إنه أول شيء يتعودوا إنه ما يناموا على ظهرهم، لأنه النوم على الظهر ممكن إنها تسبب ألم ظهري، لأنه الرحم الحامل بيضغط على الأعصاب، ولذلك أحسن طريقة إنه دايما نعود الحامل إنه تنام على جنبه، ويفضل الجنب الأيسر. وفي عنا مخدة خاصة للحوامل ممكن استخدامها خاصة مع تطور الحمل لحتى تساعد على أول شيء العود الوريدي عن طريق الوريد الأجوف إلى القلب، وحتى تساعد بالتخفيف من آلام الظهر. إنه نبقي الظهر بشكل مستقيم، دائما لازم يكون في مخدة موجودة بأسفل الظهر بمكان عملك أثناء قيادتك السيارة. المفروض كمان انك اذا بدك تلتقطي شغله من الارض تحاولي انك تتني ركبك ويضل ظهرك بشكل مستقيم. تجنبي انك تلبسي الكعب العالي، لانه الكعب العالي بيزيد الامر سوء من حيث انتقال مركز الجاذبيه وبيزيد الالم. ممكن انك انت تعتمدي على اجراء بعض المساجات، ممكن تعتمدي على الكمادات الساخنه او الكمادات الايس، كمان ممكن انها تأدي بالغرض. في عنا دوما نصائح لكل الحوامل انه يعملوا الرياضة الخاصة بفترة البرينيتال كير، رياضة اليوغا، في بعض التمارين الخاصة ممكن انه تستمر فيها الحامل لحتى تخفف من ألم الظهر. طبعا موضوع ألم الظهر ممكن في بعض المشدات الخاصة اللي ممكن استخدامها لتقويم وضع العمود الفقري اللي بتخفف من الألم الظهري. الحقيقة في بعض الحالات النادرة جدا إذا ترافق الألم مع عجز وظيفي وكان في حرق وتنميل بالرجلين، ممكن يكون في حالات مرضية مرافقة بالعمود الفقري، وبعض الحالات تستدعي إجراء العمليات الجراحية، بس هي حالات نادرة جدا، ونحن يعني بنفضل انه عدم اجراءها الا اذا ما كان في مفر ثاني. كثير من الاطباء النسائيه لما ما بيقدروا
مرضاهم يتحملوا الألم والألم شديد، بنعمل استشارة من طبيب الجراحة العصبية لناخذ رأيه بإمكانية الحلول المناسبة بحالات الألم الظهري. في شغلة ممكن إنه تساهم بقصة الألم الظهري، وجود الستريس بشكل عام عند الحوامل، فنحن بننصحهم مثل ما قلنا باليوغا الخاصة بالحوامل لحتى نخفف من موضوع الألم. الفرشة اللي عم تناموا عنها لازم تكون عليها لازم تكون فرشة مريحة. طبعا في الفرشات الحديثة اللي فيها ميموري كتير بتقدم خدمة للحوامل وغير الحوامل بالتخفيف من الألم الظهري. رياضة المشي، إنه ما نقعد لفترة طويلة، لازم كل نص ساعة تقوم تحوس شوية. ممكن التمارين اللي بتصير بالماء كمان، كلياتها أشياء بتساعد. يعني بشكل عام استعرضنا الموضوع. ما بعرف إذا في أسئلة. دكتورة، في متابعة بتقول هل هناك وقت معين أثناء الحمل ممكن يجي فيه، يعني في شهور معينة أو أسابيع معينة ويجي فيه آلام الظهر أكثر؟ والله هو ممكن يبلش حتى من بداية الحمل على فكرة، لكن طبعا بيزيد مع الوضعيات الخاطئة، بيزيد مع تقدم عمر الحمل، بيزيد إذا ما كانت عم ترتاح. الراحة مهمة، النوم مهم، عدم التعرض للستريس، كلها عوامل مشاركة. طب دكتورة، في سؤال أيضا. في متابعة بتحكي هل هو ممكن يكون إشارة إلى إمكانية حدوث إجهاض؟ ممكن إنه يكون إشارة إذا ترافق بكرامس، ممكن إنه يكون أحد علامات المخاض المبكر أو الإجهاض، خاصة إذا ترافق بوجود نزف أو بوجود حرارة. بدنا ننتبه لهالموضوع. بتمنى إنه نكون ضفنا لمعلوماتكم شغلات جديدة. دايما لازم تعرف الحامل إنه هي ما لازم تحمل تقيل، ما لازم تتحرك حركات مفاجئة، والمفروض إنه تراجع طبيبتها. ما في مانع من استخدام المسكنات مثل السيتامول ببعض الحالات، بس نحن بنحاول إنه نسيطر على الألم بالطرق الطبيعية. وإلى لقاء قريب.